صاينه كيف صاينه؟ ما فهمتش قصدك. صايمه واش رايحة طيبي اموله؟ راح ندير طاجين الحلو وندير شوربة عدس وندير ارز وندير اللحم، طيب اللحم ونقليه الدجاج، راح ندير الدجاج cuisses، les cuisses وندير شوية بوراك وندير شوية شوربة vermicelle. هذا ما كان، ياسر بركه، الحمد لله، يكثر خير ربي، يسر يسر، كل يوم شوية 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 شويه، بركة البركه، الحمد لله، يكثر خير ربي، ربي يدومها نعمه ان شاء الله. ولا راني غالطه يا حباباتي؟ بشوية شوية صحاباتي، كلشي يجوز ان شاء الله. دوك نكملوا هدايا، الله غالب الطفل لولي اسبق، نديروا لها حليبه. يبا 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 يبا، راح يطيح التليفون. شتي شتي يا بنتي يا بنتي. حيدر ماشي وقتك يا عمري، والله ماشي هكا ماما، ياك راك normalement قاعد في la poussette وتتفرج على ماما، انت ليه راك تلوح في يديك؟ وين ما تلقى تلوح يدك قبيحة يا اخي. انت راجل، الرجالة ما يقعدوش في الكوزينة، الرجالة يقعدوا برك، يقعدوا تجيهم الماكلة. ها ولا بطلنا؟ قول. قاعدة تلعب في يديك اختك، مش تلعب في يديها اختك، راه قاعدة تلعب في الالعاب. رمضان مبارك علينا وعليكم، على جميع المسلمين يا ربي. يعيشك عمري. لولي هلا ديتي ال couverture تاع خوك يا بس. What? والله غير اللي تربي الولاد وطيب وصايمه ربي معاها ان شاء الله. والله بصح معليش، normal، انايا وحدي برك ما فيها والو، الحمد لله. كاين اللي راها كيما انايا وزاد مع الويشون. يا اما خويتي ربي يقدركم ان شاء الله، تعاونوا تعاونوا، ديروا يديكم في يدين بعضكم، هذا شهر الرحمة، طيبوا مع بعض، خدموا مع بعض، تحابوا وتوانسوا. شوفوا انا كيفاش ندير الطاجين الحلو تاعي البنات، نعمر شغل ندير كيله كيله، واش حبيت ندير زعما. Yes ماما، what happen؟ ايش راك تعصر في روحك يا ولا يفهم ولا يفهم ولا يفهم ولا يفهم، ها كذا ولا يفهم وما يحبش يلعب بالالعاب، لازم تعطي له حاجة اللي ما لازمش يلعب بها، هذيك هي اللي يقبلها. Oui madame، الحاجة اللي ما لازمش يلعب بها يقبلها. What happen؟ Be careful، it's hot. Okay نجبدو السكر. راني نتفكر كيفاش كنت نطيبو ونسيت، معليش. Normalement مالفا ندير كيله نتاع برقوق وزبيب وصوالح، ايا وكيله تاع السكر ولا نص كيله تاع السكر وزوج كيلات نتاع ماء. راني شافيه بلي زوج كيلات تاع ماء وكيله تاع برقوق وصوالح معاه، بصح السكر est-ce que كيله ولا نص كيله نسيت. تباني وحدك ما تخافيش. منين نخاف اختي؟ ربي فوقي. نخاف. زعما كيفاش؟ ما فهمتش كيفاش تباني وحدك تخافي. جاوبوني جاوبوني، est-ce que ندير كيله ولا نص كيله على هذيك الكيله تاع البرقوق اللي درتها؟ كيله دخلي. يا ودي خلاص، انا ما شوفوا، كثر ال politique. نروح نكتب الحمل حلو نلقى فيه 66 عقار. طبق عليا البوليتيكات. كيله يا كيله، يا عند انا على بالي بلي كيله، بصح بغيت نتاكد. على بالي انا مالفه ندير كيله برقوق وصوالحو، ويعني واش حبيت ندير يعني، وكيله سكر وزوج كيلات ماء، شوية قرفه ونديرو طيب. بحكم عندي التفاح، هات هذا ما كان التفاح في لافا شوية، كي يبدا يقرب يطيب ندير حبيبه تفاح رقاق هكذا نحطهم. هذا ما كان. ها كيما والزبدة. يسلم فمك، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. شي هذا قعدي مش هكذاك بنتي. شعر تزع. لا لا لا، ها انا على جال هذا ال politique اللي ما بغيتش ندخل، على جال شعرة الزعفران، على جال ال politique. ديري هذه وديري هذه اذا خلطوا لك الخيوط الواحد راه صايم. يلا يبداو يخلطوا فيا. لا هاي كيلة السكر، هاي القرفة، زوج كيلات ماء، politique الزايد اللي بيه انا. Bon خيتي، يا خيتي. ما نسمع ما ولا اصلا انا من النوع اللي ما نحبش نسمع بزاف. السلام عليكم، جيبي هذه البسينه وديري هذه وحطي هذه، ما نديرش. انا نحب المقاطع الصغيرة في الطياب، ما نحبش كي يبداو يطولوا بزاف. ما تجي تعطي لك الوصفة حتى القلب تاعك تخرج لك، ما عنديش الوقت madame، I'm sorry. ادخلي direct السلام عليكم، جيبي الزبدة، جيبي هذه، ديري هذه، في هذه، ديريها طيب نص ساعة، خرجيها طبقية يا مدام. السلام عليكم. يا ريت تكون وحده دير لنا طياب كيما بهذه الطريقة، والله شابه. شو غير يديروا لنا الطياب بهذه الطريقة، يدخلوا direct في اللب الموضوع direct. راكم تشوفوا تقولوا لي امل هذا تاع العجايز، اقسم لكم بالله غير يجي عسل. La sauce تاعو تجي بيضة، تجي ندير شوية مزهر. لا لا وليدي، لا لا لا. Parce que هذا قوي، هذا يطرش، الريحة تاعو تطرش يا ابن عمي. هيا bye bye، مع السلامة، سوف نلتقي. هي بدا يحمل نخلطو باش ما يسقش السكر من تحت. يلا صف من هي، راني صفيته. تعرفوا شو معناتها صفيته؟ يعني سويته على جنب، حطيته على جهة، صايع يعني كملته. كما احنا نقولوا حطيته على جهة. مزهر درت شوية مزهر، درت ما كثرتش غير شططوحه parce que قاوي بزاف يا بنتي. ديري له زيزو، فهمتش؟ ما ديريش العينة مع الاول. لا ندير، انا نقول لك parce que ما درتش العينة الكحله، درت غير ال orange، درت البرقوق ال orange برك. العين الكحله ما نخدمش بها اختي. هاي ليكم la pâte اللي حاطك ندير بها الميلفاي، انا حطيتها تطرى باش نفتحها ونديرها طيب. انا المهم واش عندي البنات؟ بنتي، come here، take your milk. حيدر، شربتني الخل، يا الخل الخل، يا الخل الخل الخل، يا الخل الخل الخل. واسنا مش عامي، واسنا يهبلني حيدر، واسنا راح يهبلني حيكل ايكل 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 ايكل. السنة راح تخرج لي الخل، السنة راح يلعب المغارب في الفراش. السنة، السنة يهبلني، السنة الليلة حالة فيا، السنة إلى قرقشني أنا على بالي، قسما بالله. السنة حيدر حيدر حيدر، ايكل ايكل بركة. وجبت الورق هذاك اللي نطيب بيه. الورق، ورق الطهي البنات، هاني شريته باش كي نحط هذيك la pâte هذيك ما نحطهاش direct على ال plat، لا، نحطها على ورق الطهي. راني تفرجت وشفت البنات. وندير ال flan، هذا flan بالفستق، delicious وحلاله. اختي، الحلال ديما غالي والله، même الواحد حتى كي ينوي يتزوج يخلص، الحلال ديما غالي والله والله. غير 2 دولار، 2 دولار، ايه، 1.45 سنت، يعني تقريبا 2 دولار. وجبت الشوكولات هذيك اللي نزوق بيها الميلفاي من الفوق، هذيك تاع السفيفه هذيك. هذيك مشماشه، هي صح، جبت المشماشه. صاي صحاباتي، معليش، انا نتعلموا، نتوما تتعلموا مني، انا نتعلم منكم، ما فيها والو، normal، ça fait plaisir نتعلموا سيدي، ننساو تفكرونا، ما نعرفوش حاجة تعلمونا. جاكي. كي قرب يطيب ندير حبه تاع تفاح. اقعد. لا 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 لا. بلقها بلقها، بزقها بزقها بزقها. راكم صايمين اليوم؟ الله يبارك، رانا صايمين. البارح قريب حشيتوها لي، قاعدتي قاعدين تكتبوا لي امل بالخميس، امل بالخميس، وانا نوض ونطيح فرحانة ونزغرت. يو راح نصوم مع بنات بلادي، راح نصوم مع الجزائر ونعيد مع الجزائر. ام بعدها في الليل قالوا لي البنات لا. دخلت شفت، بديت نبحث، إيه، رحت نجري لابو شو، قلت لها غدوه غدوه. جدت. ما شاء الله تبارك الرحمن، عايش طبعا، مرحبا بك. ابو الشو قال لي نوضيني على 4:30. دوك يبداو المواعن. المواعن المواعن المواعين المواعين، دوك يبداو المواعين. واه المواعين، وجدي امل صبعتيك، وجدي يديك. واش بيه وليدي؟ Do you want to drink milk؟ هات نزيد ندير لك biberon، نشوفو ترى هذا هي اللي راه قاعد يقنقن. هات نديرو له biberon ونشوفوه. لا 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 لا، واش دقيقة. Oh ماما، ايكو ايكو. ايكو ايكو ايكو. دقو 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 دقو. ايكو يضحك كي ندير له كيما هكا، بصح دوك ما بغاش يضحك لي، ما نعرف علاش. بسم الله قبل. لا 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 لا. ايكو، ايكو وليدي، ويا ايكو وليدي، يا ايكو وليدي، ويا ايكو وليدي. يا ايكل وليدي، ويا ايكل وليدي، ويا ايكل وليدي. زدق زدق، زدق زدق، زدق زدق. اي قلبي، اي حبي. امان امال، لندن قريبه لكم، لازم تركبي طيارة اختي، بلاد هذه امريكا ولندن وين تركبي الطيارة وتكون عندك الفيزا تاعها، يقول لك كاين عندك ال passeport الامريكي تقدري تسافري normal، لازم تسافري. بصح شحال بالطيارة والله ما على بالي، parce que ما سافرتش انايا لندن، ما على باليش. بصح ماشي بعيدة، ما نظنش بعيدة، والله اعلم. سماح سماح. هذاك دوك نسلكمكم البنات، ربي يحفظ اللهم امين. يعيشك اختي. ما كاش حاب تشرب. شفتوش حق البارح البنات واش درت، كيفاش بنترت. شوف شوف الحيط، شوف الحيط، شوف كيف بنترت. بنترت ثاني هدايا، بنترت هذا من الخلف. ايه واه البارح بيت بنتر على بيها تعبت، ولا غير البنتوره مازالها لصقه في صباعتي في ظفاري. نعم مبغاش يطير. شوف. داخل ابن عمي. الدار اللي كنتي فيها بزاف مغمومه، ايه ما يحبوهاش كامل البنات. وليدي ولا يفهم ولا يقول لي اديني جري. No. على بالي بلي ما كاش حاب تشرب. هيا دوك هادو ما طيبي معاهم، هيا دوك هادو ما طيبي معاهم، هيا دوك هادو ما فاهميني طيبي معاهم اختي. ربي يحفظهم الدراري والله باش ساهلين. ما غلطوش ناس بكري قال لك ما يكبر راس نيشي براس. لا ما غلطوا ناس بكري كي قالوا. ديك اما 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 اي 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 دقلتك اها اها دقلتك اها اها دقلتك اها اها هيدا هيكل دقلتك اها اها دقلتك اها اها. حشيتها له. لا ماما، that's for your brother. Yeah, that's for your brother. Mama, Yes, mouse. What is this? ها؟ طلعي برك سروالك. ها. Okay, I will bring it for you. I'm coming, I'm coming. I'm coming. نخبي ال medicine ونجيك، راني جاية. Be careful with your brother, mama. هاك هذا. Yeah. Okay, take. راه مريض على بالكم، راه مقريبي. اه يا ربي يا ربي يا ربي على وليدي، يا ربي كي ندير؟ ها كي ندير لك حبة البصلة لازم نبدا نطيب. اوب اوب نقص له البنات وبدا. يا حبيبي يا حبيبي. نجيب زوج حبات تفاح البنات. ندير حبة ونص، ندير حبة ونص، أيا والنص الآخر نمدو لولي تاكلو. ندير حبة ونص تفاح. راه يطلق واحد الريحة delicious. I like it. ورينا الطريقة كيف تخدمي، عاودي live. خدمتو أنا والبنات، أنا وصحاباتي العزاز يا أختي. خدمتو أنا وعميراتي اللي جا.